السلام عليكم، معكم سالم Auto L'Équipe، ان شاء الله راكم بخير. اليوم راهي معنا 207 2012، فيها moteur 1.6 HDi double arbre à cames، راهي فيها bruit moteur anormal. دوكا هو معنا مولاها هنايا ينوض لنا طوموبيل ونشوفوا الصوت تاعها. ها تفضل خو، هاي روح نوض شو. C'est bon، c'est bon انس. راهي في حاله كارثيه. كيما قال مولاها راهي في حاله كارثيه. دوك هو خدا l'initiative باش يجي يخدمها، يريقل لها هاد الصوت باش يكون يمشي راسو مهني. Même هو راهو malgré كيما يقولوا الانسان من داك يكون في الضيق، يكون هو راهو ناوي يخدمها ويصرف عليها واش لازم ويبدل لها les pièces اللي لازمين. على خطره كيما لازم. على خطره كيما راك تقول، علاش؟ على خاطرش ما كنت اللي تولي لك فايده. هذيك الصح. حاجة تصرف هذوك حتى يزيد يعيش لك الموتور. هذه هي. وانت واش قلت لي؟ قلت لي كي تكون à froid ما ديرش الصوت. À froid الحس ينقص شويه، هذاك الخبيط ما تسمعوش fort fort fort. ما كاش هاد الصوت à froid. بعد غير تبدا تطلع سخانه، يطلع l'aiguille 90 degrés، يعاود يقلع هذا الصوت الخبيط، تسمع الخبيط. Très bien، سما حتى تولي à chaud باش دير الصوت. Les mécaniciens كل واحد واش يقول، واحد قال له arbre à cames، واحد كل واحد واش هو. هذه اللي تحيرك، شغل كل mécanicien واش يغني بغناه. ايوا exactement، هي ما كاش ما عطيناش diagnostic exact. Voilà exactement. وانا دوكا كي جيت لهنا ما عطاونيش exact exact، زعما قالوا لي تقدر تلقى plusieurs choses، وانا راني موجد روحي ليها وان شاء الله فيها خير. ان شاء الله فيها خير. دوك حنا l'étape الجاية دوك نبداو نديمونطيو، نحيو هاد الدوزان، les pièces اللي راهم لداخل نفيريفيهم، كل حاجة تتفيريفيهم، la chaîne métallique، les poussoirs، les arbres à cames، les linguets، كل حاجة تفيريفيها. نلقاو كاع les pièces اللي راهم فاسدين نبداو نبدلوهم، نديرو لهم changement des pièces originales جدد. كيما راكم تشوفوا، par exemple مولاها جاب لنا les poussoirs حاجة شابه، هاي في الاينا هذه لي c'est une bonne marque، هذه حاجة شابه. كاين des pièces باعوهم له على اي حال ما يصلحوش، mais راح يبدلهم هو، ماذا به طوموبيلتو تكون كيما يقولوا parfaite، تكون مخدومة قانون. نديرو changement تاعنا. Même هذه شوفوا la pompe تاع المازوت، normalement حيبدلها. دوك نشوفوا الا صاب la référence تاعها 10 15 74 T5، la référence في البوجو، نبدلوها ثاني. En même temps تجي l'occasion نعاودوا له les joints بالك d'admission، نقولوا l'admission، نقوا هادوما les capteurs اللي هنا، نعاودو نردوا لها شوية شوية الحياة. هنا mise à l'air libre تاعها تاع l'électrovanne turbo راه ما راهيش بلاصتها. ال tuyau هدايا راهو يروح لوين؟ هذه ال connexion تاع la pompe à vide ما راهيش بلاصتها. Pompe à vide هنا راهي شوية ال tuyau تاعها شوية فاسد، نديرو la colle، voilà. نقولوا راهي مسوديه غير من النوم. راهي مسوديه من نومن. هو دوك يخدمها تولي طوموبيلتو ان شاء الله باذن الله. باذن الله. ما شاء الله. هكذا خاوتي تبعوا معنا الفيديو، دوك نشوفوا واش كاين واش ما كاش. كيما راكم تشوفوا الطوموبيل فيها démontage بزاف، هذا وين وصلنا للنص. نحينا calculateur moteur، حنديروا suppression EGR. La pompe à vide هنا قلنا بلي راهي مقيوسه، حطيناها غير sur côté باش ما نديبرونشيهالوش، normalement تخدم هذيك. دوك هادي تولي ليه، تولي ال client تاعنا. عندنا هنا les arbres à cames، شوفوا كش راهم piqués، est-ce que راكم تشوفوا l'arbre à cames كاش راهم piqués؟ كاع مبيكي. نصبرو نزقمو ال qualité. ايوا نحينا بابيون، نحينا يعني الدوزان، tuyau تاع l'EGR نحيناه، كان بلا joint. كي كان بلا joint شوفوا من برا ال capot رماتلو كاع ال capot، رماتلو الزيت. هنا normalement يجي un joint، هذا ال tuyau تاع l'EGR يجي هكا راكب l'admission. حنا دوك نديرو له un joint، malgré حندير له suppression تاع l'EGR حندير له un joint هنايا. علاش؟ باش يولي l'admission ما تخرجلوش للبرا، ما تفويتيش للبرا، وباش l'admission تلقاوها هكا معمره بالزيت لداخل. تشوفوا الدنيا كاع راهي زيت وكلامين. شنو نسقمو؟ داخل كاع زيت. هادي c'est parce que عنده la membrane عيانه وراهي montée اصلا بالمقلوب، تجوز له زيت لوين؟ التيربو هنايا، ها فهم تاع التيربو كاع زيت ويروح. Bon كون راكبه هنا الديريتا تروح لهنا l'échangeur، l'échangeur يتعمر بالزيت، يعاود يطلع له منه ويبعث l'admission ويجوز، والزيت تخرج له منه bien sûr، تروح له ثاني داخل les cylindres ودير له كلامين ودير له مشاكل. فيها خدمة، فيها خدمة طوموبيل، بصح باذن الله. Journée ولا نهار ونص maximum تاعها، الدورة تاعها تبدل، ما تعاودش تدور كيما كانت تدور هكاك شغل tracteur. Bon، رانا واصلين هنا لل couvre-culasse. هنايا هاد l'injecteur ما جاي يتنحى، تعبنا وكان يبردي، خرج له الكلامين بزاف لبرا. دوك نوريكم الكلامين اللي خرجتها غير من التم. شوف شوف شوف، حجر حجر. ها اعطيني تشو marteau. شوف، حجر، فهمتوني؟ حجر خرجنا من تم. Voilà، دوك بقات لنا la chaîne منا، نحيو les vis تاع ال couvre-culasse هذا، نرفدوه بيه ب les arbres à cames. Les arbres à cames مقيوسين، donc officiel نبدلوهم. Les joints d'admission هنايا يتبدلوا، يعني ما باش ما نخدمو خدمة نضمنو الخدمة تاعنا. Faisceau de gasoil بقى لي تاني زوج les têtes هكا، زوج les clips تاع ال HP، نحيهم ويكون في الارض. ما تبدا la partie تاع ال nettoyage، لازم نيطوايوهم كدا، نقو شويه. ماشي شرط تكون زعما révision moteur ولا باش تنقي مليح. انت موتور هكا لازم تنقي، ما عندك ما دير. نقوهم bien، نعاودو نبداو l'assemblage تاعنا. Bien sûr les poussoirs دوك نزيدو نشوفوهم كي نحي ال couvre-culasse يبانو، ونهضروا واش ال verdict، يعني est-ce que تصدق 100%؟ لا لا، فيها شك. يا لا اي حال، tant que تعاود la pièce، تصرف، تحط حاجة اصلية qualité، تمونطا هذيك الحاجة كيما يقولوا حسب المعايير تاعها اللي لازم وحسب constructeur وشو يقول، يروح المشكل باذن الله. Bon، هنايا خويا ومعايا دوكا حط ال piège تاع l'arbre à cames باش نكاليو la chaîne ونحوها. Piège جاي في بلاصتو، ها يدخل de côté ويخرج هنا من اللور، ها هو يدور، ها هاو ال piège. بصح من تحت، شوفوا مليح لتحت، شوفوا هذا راهو في ال centre، هاو جاي معوج، ماهوش مكالي. Normalement يطيح هدايا الحديدة طيح ligne droite، طيح قباله، ماشي كيما راهي معوجة هكا، طيح قباله. اسمها بالعربية la chaîne تاعو راهي مديكاليه بدرسه، exactement درسه. هذه حاجة الاولى، chaîne مديكاليه بدرسه هاي دير الصوت. زيد les arbres à cames مقيوسين يزيدوا الصوت، chaîne métallique تاعبه دير الصوت، poussoirs 200 يديروا الصوت. دوك نديمونطي ونزيدو نكونفيرميو في هادوما كاع. تما راهي مقيوسه déjà من la chaîne وروح، راهي état vraiment كارثه. شوف نزيد لكم l'éclairage. دوك حنا نعاودو نديرو لها، نحو لها bien sûr la chaîne، نعاودو نفيريفيو لداخل واش كاين. لقينا كل حاجة normale، ما نخسرش مولاها، حاجة مفروغ منها، à part les arbres à cames يبدلهم، وراهو راح يبدلهم دوكا يجيبهم لي. اما la chaîne تاعنا نعاودو لها ال calage تاعها ونشوفو ال résultat كيش يخرج. هادي sachant que ملي جاب الموتور هذا حط لها موتور وهي تدور هكا، سما fort possible déjà تكون هادي سبه. هنا ال graisseur راه فيه سيليكون داخل، وهذا شو هاو الداخل كذا ومثله. حين la chaîne هنا chaîne métallique، tendeur تاعها محفور بزاف، مبرفوري كاع. شوفوا هنا ما يجيش فيه هاد الزوج رايات، هاد الراية وهاد الرايه. هاو كاش يجي، هو يجي plat comparé. ها شو درجة ولات هنا، درجة ودرجة. هذا خلاص جديد، هاو كاش يجي complet plat، ما كان حتى رايه من les deux côtés. Bon، كيما راكم تشوفوا هنا، هاي حبه poussoir باش نوري لكم. شوفوا les poussoirs تاعو كصبناهم مكسرين، هذا النص نحا وحدو، هذه مخصوصه. لقينا ثلاث حبات هكا مكسرين والباقي كاع 200. ماشي كي تعبزوهم تشوفوا مش كيما هذه ديما يتكرازا، الاخرين كاع يتكرازاو موتا. صح، دوك نزيد نوري لكم dans la poubelle، نزيد نوري لكم les linguets تاعو. Linguet لازم كي تسكوسي هنا linguet، تسكوسي لو ال roulement تاعو هذا، شوفوا ها شغل فيه roulement ويدور، ها راني ندور فيه بيدي. ها كي تسكوسيه ما يدير الصوت. هنا عنده بزاف لي باش راكم تسمعوا في الفيديو. حنقربها الميكرو باش تسمعوا. كي نزغدها هكا، parce que على هاد ال roulement ولا فيه jeu. اصبر شو نزغدت لكم. شو هاي ليك، شوفوا ال roulement تاعها. voilà، هنا راهي عندنا طوموبيل فينيناها. واش خدمنا لها كاع؟ بدلنا les faisceaux de gasoil هادوما تيوات باش تشوفوا باللي عاود ركبت كل حاجة في بلاصتها اللي كانت. هاد la pompe جاية لهنا، هنا كانت ترميلو الزيت في ال capot، هنا عاودنا له le joint تاعو. Suppression EGR mécanique درناها، عاودنا له les joints d'injecteur كاع، les bacs تاعهم تاع النحاس، les guides تاعهم، les joints الخضوره تاع ال retour، عاود joint cache-culbuteur، les joints d'admission بهم البلاستيكات تاعهم، عاود les poussoirs، عاود les linguets. Les linguets وريتهم لكم بلي راهم فيهم ال jeu بزاف، و les poussoirs كاين اللي مكسرين carrément، ماشي pas زعما ميتين ولا مكسرين، يعني وريتهم تاني في الفيديو. واش عندنا تاني؟ و تيوات تاع الريح. Bon، la pompe à vide هنا عاودنا كيف درنا لها la colle، parce que هي في الاصل تبدل، عاودنا سلكناه باش ما يروحش بلا فرانات. تيوات تاع الريح تاع l'électrovanne turbo كانت حبه فيهم طايره، عاود مونطيتها، bien sûr نقصت لها في الطول parce que فمها شغل مات، نقصت لها شوية في الطول، عاود ركبتها وعاود اجيستيتو في بلاصتو هذاك l'électrovanne، sinon كان شغل يفلوطي، ما كانش راكب مليح. المهم دوكا الطوموبيل راهي تدور normal. نوضها لنا تشو انس. مازال باك ما تبيرجاتش من المازوت، parce que هذا وين فينيناها، مازال ما تبيرجاتش من المازوت باش تولي تنوض، غير تمس مفتاح تنوض. Voilà، دوك نحط لكم comparaison بين دوكا كش راهي تدور وكاش كانت تدور كي جابها لنا. C'est bon، c'est bon انس. Bon، دوكا رانا مع مولاها، او شاف الطوموبيل تاعو، normalement عجباتو هكا. ما شاء الله. راهي مليحه، راهي ما تدور. شاء الله، الله يبارك. الحمد لله، يعني كي راك؟ راني très satisfait. ها هي طريفيه ها. Bon، عندي un conseil برك اللي انت مديتها لي. قول لي. هو c'est que كي انايا الغلطة اللي درتها، شريت موتور وكان déjà مريفيزي، alors que كنت قادر نريفيزي الموتور ديالي ويخرج يعيش لي une durée de vie واحدة اخرى تسمى. ما تعاود. والله maison. ايوا. شغل هذه اللي اقتنعت بها، c'est que انا درت غلطه في الاول، شريت موتور كان déjà مريفيزي ولقيناه ما dans un état dans état catastrophique. صح، تما هو واش هو حاب يقول لكم، تما باللي l'erreur اللي دارها c'est كي شرا موتور من la casse. خاوتي، هذوك تاع la casse France تاع موتور يقول لك ماشي محلول. حنا كي حلينا هنا وخدمنا بان لنا بلي الموتور تاعو محلول، على اساس مشري مغلوق وماشي ممسوس، ماشي مخربين فيه. هو نحى موتور تاعو كان ساكت باك ياكل زيت، كان قادر يريفيزيه يعاود يولي كيما d'origine ويعيش له حياة واحدة اخرى. هو راه جاب موتور من la casse، كي جاب موتور من la casse هنايا نوضو déjà يقربع. C'est vrai ما ياكلش الزيت على حساب واش راهو هو كي صايها طوموبيل ما ياكل الزيت، بصح الموتور يقربع كاع، راهو زاد خسر عليه. كان كارثه. ولو كان زعما يحب يدقق اكثر ويخدم اكثر، مازال بزاف امور يقدر يريغليهم في هذا الموتور. حنا ريغلينا كيما يقولوا حاجة اللي importante باش يمشي à l'aise، يقدر يمشي à l'aise طوموبيلتو. هذه هي، parce que تهضر globalement الموتور بزاف ناقص. الموتور ماشي كي زعما ما ياكل الزيت هذاك هو الموتور المليح. الموتور ما راهوش غير cylindrée، segment، piston. Même côté tirage و compression تلقاه مليح bien، بصح Voilà، بصح داخل كارثه. داخل كارثه. وهذا لو كان حليته وبالك لحقت ال vilebrequin، لحقت les pistons، نخليك t'imaginer واش تقدر تصيب. يعني النصيحة انا اللي اخو اللي نقدر نمدها في هذا الفيديو، خاوتي اللي عندكم موتور وبديت تشوفوا بدا يروح فيها، révisez، ما تشريش. ايوا، révisez. Révisez واعرف عند من تريفيزي. Révisez عن قناعه، صرف ضربه واحده. Révisez، اصرف عندك موتورك واش فيه واش ما فيهش، وباذن الله خير خير بزاف من اللي تشري موتور. Surtout اعرف وين تريفيزي. يا خويا بارك الله فيك. وخدمه يا خو ما شاء الله، تما شغل انا ريحت معاه كي كان يخدم خاوتي. هاي هاو قاعد معايا كاع السيد. خدمة vraiment اتقان. الله يعطيك ما تمنى. ربي يبارك وربي يوفق ان شاء الله. الله يرضى عليك. كان معكم خوتي سالم اوطو، ان شاء الله عجبتكم فيديو تاع اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في الحلقة القادمه. هاي السلام عليكم.